السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد، والنهاردة معانا ماكينة بيلت سندر 9032. دي ماكينة صنفرة بقدر استخدمها في صنفرة الأسطح الخشبية والمعدنية والبلاستيكية. قدرة الجهاز اللي معانا النهاردة 500 واط، وعندنا السرعة بدون حمل بتبدأ من 300 متر في الدقيقة وتصل إلى 1700 متر في الدقيقة. ووزن الجهاز اللي معانا النهاردة 1600 جرام، وعندنا اقصى عمق للصنفره 110 مللي، وابعاد السير بتاعنا 9 مللي في 533 مللي. ومن ضمن طبعا المواصفات اللي بيتميز بيها الجهاز اللي معانا النهارده ان في عزل ثنائي من الداخل، كمان عندنا سرعات متغيره، وعندنا فتحه لخروج الغبار. ومن ضمن الملحقات اللي بتيجي مع ماكينه الصنفره اللي معانا النهارده عدد 2 سير زي ما حضراتكم شايفين. السير بتاعها بيجي بالشكل ده 9 في 533. وطبعا المانوال كتالوج والكرتونه زي ما حضراتكم شايفين. خلينا نشغل الماكينه مع بعض ونشوف المواصفات الموجوده فيها مع بعض كده واحده واحده. زي ما حضراتكم شايفين عندنا هنا مفتاح للسرعات، بقدر ابدل ما بين 6 سرعات. طبعا السرعه واحد زي ما حضراتكم شايفين. خلينا نشوف ماكينه الصنفره وهي بتشتغل على السرعه واحد. بتكون السرعه 300 متر في الدقيقه. لو زودنا على السرعه 2 عندنا السرعه 3، السرعه 4، السرعة 5، وأخيرا السرعة رقم 6. تمام. عندنا طبعا تشغيل مستمر، وبقدر أثبت أو أخلي الماكينة تشتغل تشغيل مستمر بالضغط على الزرار الموجود زي ما حضراتكم شايفين جنب زرار التشغيل. تمام. دي بكرة بقدر اظبط بيها اتجاه السير. لو لفيت البكرة دي باتجاه عقارب الساعة بيكون الميل ناحية اليمين، ولو لفيتها عكس عقارب الساعة بيكون الميل ناحية اليسار. الحاجة التانية تركيب السير بيتم بطريقة سهلة جدا. ده الدراع اللي انا بتحكم في من خلاله في تغيير السير. بس بضغط بهوي السوسته بتنزل بالشكل ده، وبقدر افك السير بتاعي وبقدر اركب السير بتاعي بكل بساطه وبكل سهوله. طبعا السير زي ما حضراتكم شايفين بيجي بالشكل ده. طبعا هتظبط السير على البكره اللي موجوده في القاعده من تحت، وبعد كده بتركبها، وبعد كده بترجع المفتاح ده مكانه تاني علشان خاطر يقفل على السير، وتبتدي تشغل وتظبط طبعا الاتجاه زي ما قلنا من خلال البكره دي بالظبط. فعملية تغيير السير بتتم بكل بساطة وبكل سهولة زي ما حضراتكم شفتوا. كمان عندي فتحة لخروج الغبار، وبقدر أشبك الماكينة بتاعتنا على مكنسة كهربائية لشفط الغبار. ودي طبعا زي ما حضراتكم شايفين الفوهة بتاعة خروج الغبار. عندنا هنا المعدة اللي معايا أقدر أستخدمها في اتجاهات متعددة. ده المقبض اللي بتحكم في من خلاله في عملية يعني اتجاه عمليه الصنفره. فبقدر اظبط على الزاويه اللي انا عايزها من خلال المفتاح ده. بتفكه بالشكل ده، وبيتم طبعا الصنفره باي زاويه انت محتاجها. فتقدر تظبط على اي زاويه على حسب عدله ايدك وعلى حسب المكان اللي انت بتصنفر فيه، وتقدر توصل عند زاويه 100 درجه في عمليه الصنفره. وطبعا بتقفل عليها بالشكل ده. طبعا عندنا عمق الصنفره بتاعتنا بيكون 110 مللي، ودي المسافه المقدره اللي بتدخل طبعا في العمق بتاع عمليه الصنفره، بتكون لحد هنا كده بالظبط. فماكينة صنفرة ممتازة جدا. عندنا ذراع صنفرة يمكن ضبطه 100 درجة للوصول للمناطق الصعبة. عندنا عجلة تحكم في السرعات للعمل الدقيق.
وعندنا اقصى عمق 110 مللي. وعندنا ضبط السير او ضبط توجيه السير بيتم بعمليه بسيطه وسلسه جدا. وطبعا بقدر اركب وافك السير بكل بساطه وبكل سهوله. بكده بنكون انتهينا من الفيديو بتاعنا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. انتظرونا في فيديو جديد ومعدة جديدة ومعلومة جديدة في الفيديو القادم ان شاء الله. اشوفكم على خير.